اهلا حبايبي، رجعت لكم في فيديو جديد. اليوم الحلقة تصير جدا حلوة ومميزة. اتمنى توصلون هذا الفيديو 50,000 like. انا اعرفكم انتم قد تحطون ال like والاشتراك و let's go. طبعا كلكم تعرفون بهذاك الفيديو اللي هو سويت جوائز ال10 ماينكرافت، يعني واحد يفوز بلعبة ماينكرافت أسطورية ويفوز ويانا ب server وبماينكرافت. يعني تعرفون شباب شنو؟ يعني ب server أسطوري وماينكرافت. الشروط كلش سهلة، like واشتراك، وتروح على الانستا تشترك، الرابط، تحط like واشتراك.